السلام عليكم ورحمة الله، أهلا بيكم. إن شاء الله موضوعنا النهاردة بعنوان الفنتليتور ألارم أو إنذارات جهاز الفنت. يا ترى لو حضرتك شغال في عناية مركزة وجهاز التنفس الصناعي عند حضرتك اداك ألارم، هتعمل إيه وهتعرف السبب منين؟ رقم واحد، عندي حاجة اسمها الفنتليتور انوبريتيف. يعني إيه؟ معناها إن الفنت مش شغال، في عندي عطل فني في الجهاز. هنعمل إيه في الحالة دي؟ هنفصل العيان وهندي أكسجين وهنبلغ الطبيب. طيب، لو جهاز الفنت ادى لحضرتك هاي بريشر الارم. هاي بريشر الارم معناها ان في ضغط زياده على المريض، يا اما بسبب زياده السكريشن او الافرازات اللي موجوده في مجرى الهواء، يا اما في وصولات متنيه، يا اما المريض بيعض على التيوبه، يا اما الانبوبه الحنجريه مكانها اتغير. طب نتصرف ازاي؟ لو في انكريس في السكريشن هنعمل سكشن. لو في وصولات متنيه هنشيك على الوصولات بتاعتنا ونحطها في الوضع الصح بتاعها. لو المريض بيعض على التيوبة هنركب اورال اير واي، ولو الانبوبة الحنجرية اتغير مكانها هنعدل الوضع ونسمع بالسماعة عشان نتأكد. طيب، في حالة لو الجهاز كتب لحضرتك او ادى الارم مكتوب عليه لو بريشر الارم. لو بريشر الارم معناها اي تسريب من اي حتة، بمعنى لو عند حضرتك ثقب في وصلات الفنت، لو في تيوبة ثابت مكانها او بقت ديسكونكتد. طبعا هنا هنعمل ايه؟ هنشيك على الوصلات اللي عندنا وهنثبت التيوبة لو فيها مشكلة. طيب، لو الجهاز ادى لحضرتك هاي ريسبيراتوري ريت، يعني زيادة في معدل التنفس، معناها ان العيان معدل النفس عنده عالي، اكيد في سبب. السبب ده ممكن يبقى انكزايتي، قلق وتوتر، بين يعني ألم، هايبوكسيا نقص في كمية الأكسجين، وفيفر يعني زيادة في أو ارتفاع في درجة الحرارة. طيب، لو الجهاز ادى لحضرتك الارم مكتوب عليه ابنيا. ابنيا معناها توقف النفس، يعني العيان اللي عند حضرتك ما بيتنفس. طبعا هنبلغ الطبيب فورا، هنشجع العيان ده انه يتنفس، وهندي نفس بالانبوباج، وغالبا ممكن يكون محتاج يتغير له المود طبقا لتعليمات الطبيب. طيب، لو جه لحضرتك الارم مكتوب عليه لو اكسجين انلت، معناها ان الشبكه فصلت او شبكه الاكسجين فصلت، يعني العطله عندي مش هنا في الجهاز، انا عندي شبكه الاكسجين هي المشكله فيها او فصلت من عندي. ده ببساطه شديده الارمات او اشهر الارمات المتعلقه بجهاز تنفس صناعي وكيفيه التعامل معه. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله.